على 5:36. نسلم عليكم الناس الكل وين ما كنتوا تسمعوا فينا. voilà، donc لبنى عاشور موجودة بحذنا، على غالب أزمة صحية ونفسية ومادية ومعنوية من النواحي الكل. لبنى عاشور، أهلا وسهلا. أهلا بيك بهاء، إن شاء الله لاباس عليك، ديما en forme وتبارك الله عليك. شي جد عليهم العباد راهو. لا ما نكذب، لا ولا لا والله بالرسمي. لاباس لاباس. بسم الله عليك. sinon شو احوالك؟ ça va؟ لاباس؟ احكي لنا. الحمد لله لاباس، ديما جديد. الخدمة. مورا الموضة هذه مازلت ماكش شوية. فما شوية داخله شوية بعد. شوية، من هنا الغدوة تلقاو لنا حاجة أخرى. هيا ان شاء الله ان شاء الله. خلينا نقولوا زاد انه غدوة نتيجة الباك، تلاميذ البكالوريا 2023، ان شاء الله ربي ينجحهم الناس الكل. يا ربي. بسم الله عليك، بما فيهم. وربي ينجحهم الكل وربي يكون معاهم، بما فيهم لينا حفار اليوم. نستناو من الليلة ولا من نص الليل نبداو نستناو في ال SMS اللي يكون فيه admis ان شاء الله يا ربي. ومن الليلة نص الليل، اي من الليلة نص الليل تبدا ال messages. قالوا هكا، هي بنتي من تو ولات ضربه ضربتين تغزل التليفون تلمو ولات ما عادش. لا مازال بكري، هو برشا stress برشا خوف. فما stress بصراحه. خلينا نقولوا زاد حاجة اللي يسمعوا فينا الكل، اللي كتبوا ربي تو يصير. ساعات في بعض الفرص احنا لينا في شوف لي حل، اماني نجحت وش اسمه حمزة ما نجحش. حمزة ما نجح. مثلا مفاجآت يعني برشا في الباك. والله عليها، voilà معناتها سبحان الله. ان شاء الله ربي ينجح فيه الخير للناس الكل. ان شاء الله ربي ينجح بنتي، وان شاء الله يا ربي ينجح كل من اجتهد هكايا وعطى وقته وعطى. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ربي معاهم الناس الكل. السيد المخرج علي المديني قال لك عندك spécial dédicace غدوه في اولاد. ان شاء الله يا ربي تفرحوا. لكن زاد sinon حتى انتم زاد الناس الكل اللي تنجم تتدخل معنا غدوه، نخليوها حلقة غدوه spécial dédicace لتلامذه البكالوريا. نجموا يطلبونا على 72 280 300 Déco House Paint. باش نحكيو كالعادة على جديد، نتفرجوا في بعض الصور. خلينا نقول للمستمعين انه نجموا يلتحقوا بنا في المشاهدة على streaming live راديو كاب.tn، على page فيسبوك راديو كاب اف ام، على الانستغرام ولا على اليوتيوب زاده. sinon باش نحكيو زاد على مفاجاة موجودة في Déco House Paint بمناسبة عيد الاضحى. ان شاء الله يا ربي مبروك سعيد على مستمعينا الكل وعلى الامة العربية الكل. المفاجاة خليك تقول لنا عليها بعد شوية. باش تحكينا على المفاجات، باش نتفرجوا في التصاور به. ما نحبش برشا تشويق، كنا نحب تو نعرف شنو المفاجاة. شنو المفاجاة؟ المفاجأة أنت قدمت وخرت المفاجأة عن بمناسبة العيد، هي بما أنه العباد الكل تحب تلهي برواحها وبديارها وكل حاجة معناتها تسمى ما عادش زايدة، هي المحل décoration ولات من الأساسيات وال peinture وكل، خاطر نحبوا عيشة متكاملة في كل شيء. لهنا عندنا 10% على اي devis مش نعملوه ولا اي achat من Déco House Paint مش تاخوها، سواء مش تجي تعمل devis لدارك، مش تعمل peinture كاملة وكل، هو automatiquement عندك un mur معناتها نتاع décoration في ال choix اللي تحب عليه، هذاك gratuitement، هذاك يمشي automatiquement. sinon عندك 10% à part ça معناتها على ال devis الكل، quel que soit montant راك عندك 10% على معناتها الحاجة اللي باش نشريوها نجموا نقصوا منها 10%، اللي هي في بعض الاحيان 10% تنجم تكون 100، تنجم تكون مليون، تنجم تكون 10 زادت، تنجم تكون 20 50، انت وال devis نتاعك ولا انت ولا l'achat نتاعك. تشريشي حتى rouleau من عرش papier peint ولا حتى rouleau surface باش تلقى 10% بمناسبة العيد. ان شاء الله مبارك علينا هذايا d'ici معناتها حتى نهار العيد ان شاء الله، حتى الاول نهار العيد. اي ان شاء الله ان شاء الله. d'ailleurs زاد تنجموا تاخذوا التفاصيل الكل موجودة على ال page فيسبوك راديو كاب اف ام، ولا بالطبيعة على ال page فيسبوك ولا انستغرام Déco House Paint. sinon بعد شوية donc باش نتفرجوا في بعض الصور. ça y est توا tout de suite مع الصور. باش نبداو بالصورة الاولى، نحكيو هنا على décoration الوان ممتازة. خلينا نقولوا اللي اللون هذاك تحسه على l'orangé هكا اكثر شوية. على l'orangé. voilà، اللون هذايا توا طالع tendance بالنسبة ل 2023. اي voilà، لاحظت برشا خاطر و et surtout معناتها ما يتحطش، معناتها يتحط. Avec بالدراسة معناتها احنا وقت اللي نلقاو فما الخضار وفما الجرده والجنينه وكل هذاك نضيفوه، surtout معناتها كي يبدا فما الخضار اللون هذاك. عندنا ال base في البيج ونضيفوا اللون هذاك باش يظهر. يعطي لمعة مزيانه. حتى الالوان، حتى الشبابك، البيبان d'ailleurs، حتى الفازة اللي مع الشبابك، les lignes اللي هابطين هكا colorisées، donc حاجة مزيانه برشا. وك tendance، كموضه، معناتها نحكيو على موضة 2023، اللون هذا يكون من نجم الالوان d'ailleurs. حتى نتفرجوا في الصورة توا ونشوفوا في حاجة ممتازه، حاجة تجذب. Sinon مازال عندنا؟ مازال. Sinon قلت لك يظهر هذاك، يظهر قيمة ال plan تاع دارك ولا حاجة معناتها اللي تحط اللي في les touches الصغار. Bien sûr مخدوم هذاك بال graffiti. ال graffiti معروف برشا تو l'extérieur، surtout دراكم l'extérieur اللي لاهين فيه الناس الكل تو، خاطر صيافي وكل يركزوا لبرا برشا. الجرافيتي هذايا عندنا اكثر من 50 لون موجود فيه، معناتها يمشي كان يمشي extérieur، bien sûr intérieur اللي يحب، sinon هو spécialement extérieur، فيه les couleurs الكل، فيه l'étanchéité، معناتها عنده texture ومنظر ياسر مزيان، حلو برشا، تخلي لك دارك ولا البنية بتاعك en valeur وحاجه durable وصحيحه، واللون نتاعها ما يطيحش على طول العوام. باهي باهي برشا. Sinon مكملين مع بعض الصور. حلوة برشا هذه، حلوه، design حلوة على الاخر زاده. بي احكي لنا عليها اكثر لبنى. هذايا papier peint، هذايا اللي باش يشوفوا شو يقول effet béton، معناتها هكا بك ال texture اللي فيه وكل. Sinon هو papier peint، عملنا له cadre بال fraise هذوكم زاده. الكادر عطاه زاده وهره مزيانه. اي، يخليها زاده en valeur، surtout اللي ماهوش عامل plafond في داره، مازال معناتها ما كملش ال décoration تاعو ولا ال base نتاع البني نتاعو، ينجم يخدم حاجة كيف هكيكا حتى comme dépannage، تخلي له حاجة مزيانه برشا، ولو انه durable، معناتها يقعد سنين وسنين، كيما ال papier peint، كيما ال fraise اللي دايرة بيه هذيك زاد، تلقى طولها فما 5 متر و10 متر، choix الكل موجود فيه. كيف كيف زاد نفس قيمته كيما ال papier peint، معناتها lavable، وتنجم نهار اخر زاد تحب تنقله، تقلعها صحيحه وتنقلها لدار اخرى ولا بيت اخرى وتبدل ال décoration تاعك. وهذا المفيد، حاجة durable، حاجة surtout sécurisée، نحكيو حتى lavable زاد، حاجة ممتازة جدا، وهذا اللي حاجتنا به، et surtout tendance 2023 وحاجه تعطي وهره للصالون ولا وين ما كانت هي. Sinon بيوت الصغار. بيوت صغار، بيوت صغار، tellement عندنا معناتها variété في ال papier peint، ال choix في ال peinture décorative، في كل شيء لازم يجيك. وعندنا les posters aussi معناتها pour les chambres enfants وكل. يجيك client يحب حاجة personnalisée، يقول لك نحبها في ال mesure نتاع بيت صغاري ولا بيرو ولا اي حاجه. راهو خدمناها حتى لوغوات كي من هكا. هذاك peinture fait main بال design اللي تحبها. هذاك مرسوم باليدين. مرسوم باليد هذاك. تحسوا كال 3D، معناتها حاجة ممتازة جدا، حاجة مزيانه برشا. D'ailleurs صغيرات يحبوا كالالوان هذوكم وكالحيوانات surtout، حاجة ممتازة وتزيد وهره وللبيت. وزيد اضافه على هذا كل، à part الصور هذوكم المزيانين، design الحلوه، حتى ال design ماشي حتى مع الوان الفروشات وحتى مع les tables de nuit. هذاك اللي صار، oui. معناتها كل شيء منسق مع بعضه، مع ال luminosité الفوق، donc في الحيط من الفوق، donc. بال mesure نتاع الفروشات، بال couleur اللي يحبهم ال client، بيت بنات، بيت ولاد، logo، bureau، معناتها اي حاجة مش تخدم peinture à la main، معناتها بال design اللي تحب عليها. ونخدموهم حتى en 3D زاده، تشوف حاجة اللي façon اللي تبدا تحط في يدك وتقول هذه بالحق ولا مش بالحق. بالحق فيهم حاجات مزيانه على الاخر. نحكيو على صالون زاده، شنو باش تحكي؟ لهنا ال cliente هذه قالت نحب نبدل شوية هكا في، نعمل touche نبدل فيها الصالون تاعي. لهنا عملنا لها ال papier peint في الحيط التالي. اي، او كلون بلون. لون بلون، très simple هكا. هي ال meuble نتاعها style معناتها chargé هكا وكل royal. كلاسيك شويه. كلاسيك، اي كلاسيك، جديد في جديد. اي voilà. Pourtant. عملنا لها les couleurs معناتها اللي ما يغمقولهاش الصالون تاعها، خليناها هكا فيها fraîcheur، les rayures هذوكم يخليوها يوسعوا هكا الصالون ولا البلاصة اللي مش تحط فيه les couleurs، كيما معناتها حاجة تخرج على الصالون تاعها زاده. voilà، وهذا الممتاز، تنسيق بين les couleurs، بين الصاله بالطبيعة و les murs، sol ولا حتى الالوان الكل. voilà، donc منسقين مع بعضهم. هذه الحاجة الممتازة وهذا التميز اللي نلقاوه ديما في Déco House Paint، surtout la mode 2023 ما تلقاوها كان officiellement عند Déco House Paint. شكرا لك لبنى عاشور، يعطيك الصحة. عايشك، merci beaucoup. donc ان شاء الله يا ربي غدوه نسمع خبير به. ان شاء الله. حضر زغريطه سيد المخرج. حضر السيد المخرج بيدو، ظهر يمشي يزغرط. يظل هو يلزم يزغرط غدوه. ان شاء الله نفرحوا ربي بتلامذتنا الكل. ان شاء الله ربي ينجحهم الناس الكل، ان شاء الله ربي يكون في العون. voilà، شاركونا فرحه الباك، شاركونا البسمة والضحكه، تكلمونا على 72 280 300 وتكونوا معنا في ظرف دقائق معنا على المباشر. خلينا نفرحوا مع بعضنا كيف كيف زاد ربنا اكيد باش نكلموك غدوه وباش ان شاء الله يا ربي ناخذوا نتيجة ممتازة ونفرحوا مع بعضنا. شو؟ اي، واتصلوا بينا في ال société. اي، يعطيني. اي. بلي بالباك انا في. اي، هكيك مو حاجة بالنسبة لي انا pour le moment اهم من الخدمة تو الباك. ان شاء الله نفرحوا بوليداتنا. sinon يتصلوا بينا على Déco House Paint، سواء على ال page فيسبوك ولا sur page انستغرام Déco House Paint، نجاوبوهم في اي وقت. sinon يتصلوا بينا على 98 757 312. 312. والا 98 100 231. 231. انا نذكركم بالارقام: 98 757 312 ولا على 98 100 231. هذو ارقام Déco House Paint. sinon تلقاوها في نابل، قبل ستيك ب 150 متر فقط. ستيك نابل موقع استراتيجي سهل برشا، donc تنجموا توصلوا غاديك بسهولة وتشوفوا العروض الكل على عينيكم غادي وتمسوا les papiers peints بيديكم وتشوفوا les produits الكل باحسن الماركات واحسن les qualités. 3 2 1، يلا. sinon يعطيك الصحة سيد المخرج، يعطيك الصحة لبنى عاشور، شكرا ليك، merci beaucoup. نتلاقاو ان شاء الله الجمعة الجاية في rendez-vous جديد من اولاد الكاب. يلا، راجعين بعد شويه.